فلاتر، هذا الوجه وهذا الكفة، راوي من ركب الكسارات. لاحظ عزيزي المباوع شخصية كريدوس باع الزناجيل جاي خرخش، واحلى رماش للمتابعين. اقطع. ومن الساعة 9 الصبح ومستمرين نكمل شخصية كريدوس مع المخرج تاج عمار، وايضا الماكير، شو اسمه خال الماكير؟ بشار فليح. حيا الله اخوي الماكير بشار فليح. حيا الله استاذ عمار واحلى رماش مع كريدوس. اليوم ابوك يا شخصية؟ كريتوس. كريدوس. فرني هيك على الشمس، على الفيعة، هسه واضحة.